مرحبا بكم البنات. معنا اليوم ان شاء الله في وصفه جديده. اليوم غنوريكم الوصفه ديال راحه الحلقوم او لا حلال الحلقوم بالنكهه ديال الحامض، كتجي لذيذه. انا صراحه كتعجبني وكنديرها بعض المرات. بالنسبه للمقادير هي راه سهله، فيها نص كاس ديال السكر ونص كاس ديال الماء مع نص كاس ديال النشا. هادشي كامل كنديرو فوق النار ومع نص حامضه معصوره. وطبعا على حسب الكميه كيفاش نتوما كتبغيو، يعني الا كنتو بغيتوها تكون حامضه اكثر تقدروا تزيدوا. انا ما كنبغي شويه تكون الحموضه زايده، داكشي علاش درت نص حامضه وزدت مازال. هنا عندي داك النص. من بعد ما داكشي تجانسيه فوق النار كندير واحد نص كاس اخر ديال السكر السنيده، وغادا نبدا نخلط عاوتاني حتى كيذوب لينا داك السكر اللي زدنا. من بعد غادا نزيد عليه واحد داك النكهه ديال الحامض. غتعطينا واحد اللون وغتعطينا حتى النكهه، كتعطي واحد النكهه مجهده ديال الحامض كتعجبني صراحه. انا غادا نحط تقريبا واحد 4 معلقه وغنبدا نخلط وغادا ندوق ونشوف المذاق كيفاش كاين كيفاش داير. يعني الا عجبك مثلا الا كنتي كتبغي خفيف خليه، الا مثلا انا بغيت نزيد وزدت. هنا غنبدا نخلط على هذا الشكل. من بعد غادا ندير واحد شويه ديال العصير ديال الحامض. بغيت مازال نزيد في الحموضه ديالو، ما كيجيش حامض مجهد، غير واحد النكهه عاطيه واحد شويه كتجي بنينه. هنا اي اناء، بما انني انا عندي كميه صغيره قررت انني ندير غير في هذا الاناء بحال هكا. غندير بابي سولفيغيزي على هذا الشكل، وغادا نحط الخليط ديال السكر النشا فوق منه، وهنحاول انني يعني نسرحو مزيان تجي طبقه متساويه، وغادا نحط من فوق النشا. من بعد هنا غادي نحاولوا اننا يعني كتبغي واحد الكميه زايده ديال النشا في هذه الوصفه. نحاول انني نغطي من الفوق كامل بالنشا ونحطها في الثلاجه لمده ديال حتى كتبرد، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت في البروديه. وغادا نحاول انني نغطيها عاوتاني بالسلفوريزا ونحطها هنا. من بعد ما كتبرد كنخرجها فوق داك يعني فين غادي نقطعوها. نحاولوا اننا نديروا النشا مازال، يعني نتون. يعني هاد الوصفه هذه كتبغي الكميه ديال النشا تكون كثيره. نحاول انني نهبط وغدا عاوتاني ندردر النشا من الفوق باش يلاه نحاول انني نغطيها. ومن بعد ما يعني نغطيها كامله نحاول انني نقطعها المربعات. هنا كي كتلاحظوا كي كيجيو من بعد ما نقطعوهم ضروري حتى هما ندوزهم في النشا. يعني المربع كامل خاصو يدور في النشا، تغربل في النشا ويبقى فيه. هنا كي كتشوفوا من بعد ما دورتها في النشا انا نوريها لكم كي كيجي حتى التكستور ديالها او القوام ديالها. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا لايك للفيديو. شكرا على المشاهده.